Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, المفيد en mathématiques de la première année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui nous avons des exercices d'approfondissement, يعني تمارين ديال تعميق التعلمات. Donc dans la page 18. Donc هنايا غادي نبداو بالexercice 16, calculer plus astucieusement, يعني possible le nombre A. يعني خصك تحسب بطريقة ذكية le nombre. Donc A est égal. Donc عندنا 20,16 multiplié par 18 plus 20,16 multiplié par 32. Donc l'astuce اللي غادي نستعملو هنايا هو اننا كنشوفو عندنا 20,16 في الحد الاول و 20,16 في الحد الثاني. إذا دابا هنا شنو غادي غنطبقو لا ديستريبيتيفيتي. دونك 20,16 ملتيبليي وغادي نفتحو قوس، غادي تبقى لينا 18 بلس 32. دونك 18 بلس 32 سي فاسيل ا كالكولي، يعني 18 زائد 32 سهله الحساب. اذا شنو غادي تعطينا 20,16 ملتيبليي بار 50. هنايا باش ما نطيحوش في الحسابات، ما نمشيوش نستعملو كالكولاتريس او لا، غادي ناخدو هادي غادي نقسموها على جوج، غتعطينا 10,08 ملتيبليي بار 2. هاد 20,16 هي 10,08 فوا 2 فوا 50. هنا كنشوف بان 2 فوا 50 كتعطينا 100. دونك كنعرفو بان الكالكول باستعمال 100 سي تري سامبل. إذن هاد 10,08 إلا ضربناها في 100 غتعطينا 1008 وهو لو ريزولتا فينال. إذن حاولنا ما نستعملوش لاستيس الأول هو هذا ولاستيس الثاني هو هذا. حاولنا ما نستعملوش كالكولاتريس، حاولنا ما نستعملوش التقنيات العادية ديال الضرب، استعملنا حساب ذهني ولقينا النتيجة. دونك لا دوزيام ولا ليكزارسيس 17. Placez les parenthèses. Donc, غادي نحطو les parenthèses nécessaires dans les expressions suivantes de façon que les égalités écrites soient vraies. إذن هاد les égalités خاصينهم les parenthèses باش يكونوا صحاحين. إذن فين غادي نديرو لا parenthèse باش نلقاو النتيجة؟ هنا جوج. هنا خصك تطوني، خصك تبقى دير احتمالات. هنا غادي نجربو مثلا عندنا 12 بلس 4 divisé par 24 divisé par 3. إلا درنا هنا لي بارونتيز مثلا ودرنا هنا لي بارونتيز ونشوفو النتيجة ونطبقو لا بريوريتي. دونك لا بريوريتي كما شفنا سابقا عند ما بين الأقواس. إذا هنايا عندنا 12 إلا زدنا عليها 4 كتعطينا 16، وهنايا 24 إلا قسمنا على 3 كتعطينا 8، و 16 إلا قسمنا على 8 كتعطينا 2. فوالا دونك البارونتيز هادو هما الأماكن تاعهم. بالنسبة لا دوزيام اكسبرسيون لا ميم شوز، خصنا نقلبو فين غادي نديرو لي بارونتيز باش تعطينا 100. دونك عاوتاني خصنا نطاطونيو. دونك كيمكن مثلا نديرو هنايا لي بارونتيز، كيمكن نديرو هكا. دونك نجربو هادي، نحطو لي بارونتيز هكا ونجربو نشوفو النتيجة. دونك عندنا 4 فوا 3 فوا 3 plus 2 fois 4 fois 2 ونشوفوا النتيجة. دونك الأسبقية لمن الأسبقية ما يوجد داخل الأقواس، وداكشي اللي داخل في لي بارونتيز غنسبقو من الضرب. دونك غنحسبو عمليات الضرب على حدة. دونك عندنا 3 fois 3 est égal à 9، 2 fois 4 est égal à 8، 8 fois 2 est égal à 100، 2 fois 4 est égal à 2، 2 fois 4 est égal à 8، 8 fois 2 est égal à 16. إذا 4 فوا هنا عندنا 25 و 4 فوا 25 est égal à 100. دونك هذاك هو الموقع ديال لي بارونتيز. دونك on passe à l'exercice suivant, l'exercice 18. دونك ان توا سقف، هذا السقف هذا اللي كيتكون من هذا المستطيل وهذا المستطيل est composé de deux parties rectangulaires. كيتكون من جوج ديال لي بارتي rectangulaires، يعني هنا عندنا مستطيل وهنا عندنا مستطيل.
هاد المستطيل هذا عنده في لا لارجور نتاعو 10.25 وفي الطول نتاعو 11.25 وهاد هاد السقف هذا عنده في الطول 11.25 وفي العرض نتاعو 6.5 متر. La première question, écrire de deux façons différentes la superficie totale du toit. هنا غادي نحسبوا بطريقتين مختلفتين. إذن دابا هنايا هذا الدرس غير كل ما يقول لك طريقتين مختلفتين عرف لا ديستريبيتيفيتي غادي تخدم. إذن هنايا غادي نطبقوا لا بروميير ميثود. لا بروميير ميثود شنو هي؟ هو غادي نعتبروا هاد لو توا ان سول ريكتونغل، يعني وغادي نحسبوا لا سيرفاس نتاعو بحيث الطول نتاعو هو 11.25 والعرض نتاعو هو المجموع ديال العرضين، مجموع هاد العرض مع هاد العرض، وهكذا غادي نلقاو لا بروميير ميثود. دونك 10.25 بلس 6.5 هادي لا بروميير ميثود. هنا غادي نمشيو نكتبوا لا دوزيام ميثود، حيت قالوا لنا هنايا في لا كيسيون الاولى اكريغ، ما قالوا ليش حسب اكريغ، من بعد عاد يقولوا لي كالكولي لا سيرفاس. دابا انا فقط كتبت. لا دوزيام ميثود هو غادي نحسبوا لا سوبرفيسي ديال كل ريكتونغل على حده. دونك هنايا اس ايت ايغال عندنا لو بروميي ريكتونغل عندنا 11.25 هو الطول مضروب في العرض اللي هو 10.25 بلس، اذا ها الريكتونغل الاول. الريكتونغل الثاني عاوتاني 11.25 ملتيبليي بار 6.5. وهنا غادي ننتبهوا جيدا، غنلقاو باننا عندنا العلاقه ديال لا ديستريبيتيفيتي، هادي تساوي هادي. دونك غادي ندوزو دابا لا دوزيام كيسيون، كالكولي سيت سوبرفيسي توتال. دابا سوا نحسب بهادي ولا نحسب بهادي غنلقى لو ميم ريزولتا. اذا من الاحسن انا افضل هادي، لان هادي افضل. اذا دابا الا حسبنا هاد لا سيرفاس 11.25 ملتيبليي بار 10.25 بلس 6.5 غادي نديرو عملية الجمع هنا، غادي تعطينا 11.25 ملتيبليي بار 16.75. دونك دابا بقات لينا هاد لا ملتيبليكاسيون. هنا من الافضل اننا نستعملو كالكولاتريس حيت عندنا عملية معقدة شي شوية فيها بزاف ديال الحساب، غادي يطول بنا المقام الا جينا نحسبوها بطريقة اعتيادية. دونك 11.25 ملتيبليي بار 16.75. دونك النتيجة عندنا دونك واحد العدد، دونك عندنا 188. داكشي علاش قلت بان الكالكولاتريس هي اللي غادي تحل لينا هاد الاخر. دونك عندنا 43.75. دونك هادي هي لا سيرفاس. وإلا طبقنا هاد لا ميثود غادي نلقاو لو ميم ريزولتا. علاش؟ لان لا ديستريبيتيفيتي هي اللي كتقول لنا هادشي. Donc on passe à l'exercice suivant, écrire en fonction de x le périmètre. إذا اكتب بدلالة x. فاش كنقولوا بدلالة x يعني في النهاية خص x يكون حاضر كمجهول. le périmètre de la figure suivante. إذا هنا خصنا نكتبوا المحيط نتاع هاد لا فيغور بدلالة x. donc le périmètre، donc la question هنايا. إذا غادي نبداو من لو بوان A وغادي نمشيو كندورو حتى نرجعو لو بوان A. دونك عندنا 3.7. دونك لو بيريمتر est égal 3.7 بلس هنا عندنا عطاونا هذا x، يعني حتى هنا كاين x، يعني حتى هنا كاين x، يعني حتى هنا كاين x. يعني إلا بغينا هاد لا ديستونس هادي شحال فيها x بلس x أولا 2x بلس هنايا كذلك كاين x بلس x بلس 1.6. دابا راه حنا هنا 1.6 بلس x بلس 3.7 بلس x. إذا دابا احنا حددنا المحيط. دابا غادي نجمعو لي زيكس بيناتهم وغادي نجمعو لي نومبر الاخرين المعلومين بيناتهم. دونك هادو اللي معلومين
والاخرين لي زيكس، وفي النهايه غنلقاو لو بيريمتر اون فونكسيون دو اكس. اذا شحال عندنا ديال لي زيكس؟ 1 2 3 4 5 ديال لي زيكس، اذا 5 اكس بلس غادي نجمعو 3.7 بلس 1.6 بلس 3.7. هذه قابله للجمع، اذا بي ايتيغال 5 اكس، وهذه غنديرو عمليه الجمع ونشوفو النتيجه. دونك الا بغينا نجمعوها غير هنايا عندنا 7 و 7 14 و 6 20، نحتفظو بواحد. 1 زائد 3 4 5 8، اذا بلس 8. وهذا الصفر غادي نحذفوه لانه لا قيمه له في الرياضيات. اذا هنايا عندنا 2 صفات جوج، دونك كتعطينا 9، دونك 9 ماشي 8. دونك النتيجه هي 9. دونك الحساب الذهني كيسهل، ولكن شي مرات كيعطينا دي بيتيس. دونك هنا عندنا هذا هو لو بيريمتر اون فونكسيون دو اكس، دونك 5 اكس بلس 9. La deuxième question, calculer ce périmètre lorsque x est égal à 1,3. يعني إلا كان x كيساوي 1.3 شحال غادي يساوي لو بيريمتر؟ وهنا غادي نستحضروا داكشي اللي شفنا في لي كونفونسيون. هاد 5 اكس شنو هي العلاقه اللي كاينه هنا؟ اذا كاينه تما لا مولتيبليكاسيون، اذا 5 فوا اكس بلس 9. دابا شحال عطاونا اكس؟ اكس عطاونا كيساوي 1.3، اذا غادي نعوضوا داك الاكس باش ب 1.3 بلس 9، ونشوفوا في النهايه لو بيريمتر بالسنتيمتر شحال غيعطينا. دونك 5 فوا 3 يتيكالا 15، احتفظوا بواحد. 5 فوا 1 يتيكالا 5 plus 1 est égal à 6. Et donc 6,5 plus 9. P est égal donc 15,5. 15,5 cm. Donc هذا هو لو بيريمتر. مني عرفنا بأن x كيساوي 1,3. La question 3. Quelle est la valeur donnée à x pour que le périmètre soit égal à 25,2. هنايا في هاد لوبيراسيون عطاونا اكس، شحال كيساوي. في لوبيراسيون الاخرى عطاونا بي، اذا عندنا بي ايتيغال 5 فوا اكس بلس 9. دابا عطاونا لو بيريمتر وخصنا نلقاو اكس، هنا عطاونا اكس وخصنا نلقاو لو بيريمتر. دونك غادي دابا نعوضو لو بيريمتر بالقيمه نتاعو. دونك 25,2 est égal à 5x plus 9. دونك دابا علاش كنبحثو حنايا؟ كنبحثو على اكس. اذا دابا هاد 9 غادي نقصوها من 25 وغادي نلقاو 5x تساوي 25,2 موان 9. 5x دونك الا نقصنا 9 من 25,2 غتعطينا 16,2. وإلا بغينا الإكس، إكس غادي يساوي 16,2 ديفيزي بار 5. دونك دابا شحال النتيجة إلا استعملنا لا كالكولاتريس هنا؟ غتعطينا 3,24 سنتيمتر. دونك هذا هو إكس في حالة إذا كان لو بيريمتر إيت إيكال 25,2. دونك غادي ننتقلو ليكزيرسيس نيميرو 20. Exprimer de deux manières différentes. غير تسمع exprimer de deux manières différentes تعرف بأن la distributivité. Avec les lettres A, B, C et H, l'aire du rectangle ADEH. Donc ADEH. إذا خصنا نعبرو على l'aire يعني لا سوبرفيسي، هي المساحة نتاع هاد الشكل المستطيل الأكبر دو دو ميثود. دونك غادي نطبقو لا ديستريبيتيفيتي باش نلقاو دو ميثود. دونك غادي نستحضرو دو ميثود. دونك لا بروميير ميثود اي لا دوزيام ميثود. دونك هنا لا بروميير ميثود، لا دوزيام ميثود. دونك بالنسبة لا بروميير ميثود غادي نستعملو هنا عندنا اش. إذن إلا بغينا لا سيرفاس ولا لير نتاع هاد لو ريكتونغل كلو غادي نديرو اس إيت إيكال ا بلس بي بلس سي.
A بلس B بلس C. هذا شنو هو؟ كيمثل لينا هذا الضلع هذا كله A بلس B بلس C ملتيبليي بار H. ها لا بروميير ميثود. لا دوزيام ميثود غادي نحسبو كل لا سيرفاس نتاع كل رباعي من هاد الرباعيات. هذا مساحته غتكون اش فوا ا، هاد المربع. بالنسبه لهاد المستطيل اش فوا بي. علاش اش فوا بي؟ لان هنا عندنا اش كعرض وهذا بي كطول، بلس اش فوا سي لان الطول نتاع هذا هو سي و اش هو العرض، اذا اش فوا سي. وهنايا سي اون ديستريبيتيفيتي. هذه هي لا ديستريبيتيفيتي، غير هي فيها 3 ديال لي تيرم، فيها 3 ديال الحدود. دونك on passe à la question suivante. Écrire un énoncé de problème dont la solution est donnée par le calcul de l'expression. إذا هنايا المطلوب هو غادي نحطو واحد لينونسي، واحد التمرين بحال هكا، وباش يكون الجواب نتاعو هو هذا هو دابا السؤال. هنا خصنا هذا يكون جواب على واحد لو بروبليم، خصنا نكتبوه مسألة، نكتب مسألة باش تكون هذا هو الجواب. دونك واخا ليكزيرسيس ما غاديش في التيار ديال لا ديستريبيتيفيتي، ولكن حنا مشينا سويفون هاد المعطيات. دونك البروبليم اللي غادي نقدروا نديروه هو عندنا ان ريكتونغل اللي عنده في لا لارجور 5 سنتيمتر في الطول نتاعو 6 سنتيمتر، وعندنا ان اوتر ريكتونغل اللي عنده في الطول نتاعو 4 سنتيمتر في لا لارجور 1 سنتيمتر اي دمي. دونك لا كيسيون اكسبريمي لا سيرفاس دو لا فيغور. اذا هنا الا بغينا نجاوبو حيت قالوا لنا ريزودر البروبليم، دونك غادي نديرو اس ايت ايكال، عندنا لا سيرفاس الاولى عندنا 5 فوا 6، دونك 5 فوا 6 هي لا سيرفاس نتاع هاد لو ريكتونغل هذا، ثم بلس لا سيرفاس نتاع لو دوزيام ريكتونغل هي 4 فوا 1.5. ولا بغينا نزيدو نحسبو لا سيرفاس نقدروا نحسبوها، حنا قلنا فقط اكسبريمي باش يكون هذا هو الجواب. دونك اون باس دابا ليكزيرسيس 21. دونك بالنسبه ليكزيرسيس 21 soit A, B et C des nombres entiers tels que. إذا عندنا هاد ليكسبريسيون هادي avec 7 différents de 0 calculer A plus B. إذا انطلاقا من هاد ليغاليتي هادي غادي ننطلقوا وغادي نحسبوا A plus B. دونك غادي نبداو بها وفي النهاية نلقاو شحال كتساوي A plus B. إذا غادي ناخدو دي سي plus A multiplié par 10C plus B est égal 100C multiplié par C plus 1 plus AB. دونك هذا هو الرياضيات، كيتسمى الرياضيات المتقدمة. هذا نوع من الرياضيات المتقدم، داكشي علاش هنايا دايرين ابروفونديسمون، يعني هنا العمق ديال الرياضيات. هذا اللي بغا بطبيعة الحال التلاميذ اللي بغاو يتقدموا مزيان في الرياضيات ويوليو دي ماتور. دونك هنايا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نطبقو داكشي اللي شفنا في لا ديستريبيتيفيتي. دونك عندنا 10 سي غادي نضربوها في هاد لابارتي هادي 10 سي بلس بي بلس عاوتاني ا غادي نضربوها في 10 سي بلس بي، وفي هاد الطرف الاخر غادي نضربو غادي نطبقو لا ديستريبيتيفيتي ديال هادي مع هادي 10 سي إذا ضربناها في سي، دونك عفوا 100 سي multiplié par C plus 100C multiplié par 1 plus AB. دونك لاحظوا في النهاية فين غادي نوصلوا. عاوتاني هنا غنضربوا 10C فوا 10C 10C multiplié par 10C plus 10C multiplié par B. لا ديستريبيتيفيتي عاوتاني غنديروا لا ديستريبيتيفي هنا، لا ديستريبيتيفيتي هنا، دونك عندنا A فوا 10C بلس A فوا B est égal. هنا غادي نستحضروا سي فوا سي، شنو كتعطينا سي او كاري، دونك 100 سي مربع بلس 100 سي 100 سي فوا 1 سيتادير 100 سي بلس ا بي. عندنا هنايا ا بي وهنا عندنا ا بي كتمشي مع ا بي،
دونك غادي نستمروا نشوف فين غادي نوصلوا. دونك عندنا 10 سي فوا 10 سي، عندنا 10 فوا 10 سي ايكال 100 و سي فوا سي ايكال سي او كار بلس عندنا 10 فوا سي بوا بي هي 10 بي سي. دائما كنرجعوا بي الاولى والسي الثانيه على حساب الالفابي بلس هنايا عندنا ا فوا 10 فوا سي كنسبقوا من الرقم العدد وكنرتبوا الاخرين الفابيتيك ترتيب الفابي ايتيكال هادو مشاو حيت اختزلناهم بجوج، حيت هادي الا رجعنا لهاد الجهه تعطينا موان، غتعطينا هنا 100 سي كاري بلس 100 سي. عاوتاني كنشوفوا عندنا هنا 100 سي كاري وهنا 100 سي كاري. دونك حنا تخلصنا من 100 سي كاري في كل الاطراف. اذا دابا شنو غادي ندير؟ غادي ندير العمليه العكسيه نتاع لا ديستريبيتيفيتي. شنو هي؟ عندي هنا 10 ديال السي وهنا عندي 10 ديال السي، غادي نخرجهم خارج الاقواس وغادي تبقى ليا بي بلس ا. وهنايا عندي 100 سي. شنو غادي ندير؟ عاوتاني عندنا سي ديفيرون دو زيرو، اذا عاوتاني غنختزل بالسي. شنو غادي تبقى لنا؟ غتبقى لنا 10 فوا ا بلس بي هي بي بلس ا. غادي نقلب هادو عاوتاني لان الجمع تبادلي ا بلس بي ايكال 100. هاد العدد اللي هنايا غادي نقسم عليه للطرف الاخر غتعطيني ا بلس بي ايكال 100 ديفيزي بار 10، يعني ا بلس بي ايكال 10. هذه هي لا كيستيون كالكولي a plus b. Donc a plus b est égal à 10. Donc غادي ننتقلوا l'exercice suivant. Donc soit x, y, z des nombres entiers, on pose h est égal, simplifie h. Donc غنديروا la même chose كما درنا قبيله، غناخذوا ديك ال h وغادي نحاولوا نطبقوا l'enchaînement d'opération. Donc h est égal x moins y moins x moins y moins x moins z. هنا الا كتلاحظوا دابا الماط هذا علاش هو متقدم؟ لان كنخدموا بلا لاتر، كيتسمى الحساب الحرفي. ما كنخدموش بزاف بالارقام. دونك هنايا غادي نحاولوا نطبقوا. انا واخا هاد التمرين هذا لاحظت بان إيكغيك عندنا 2 فوا وعندنا زد عندنا إكس 3 فوا، خصنا زد 2 فوا حتى هي و إكس 2 فوا. خصنا نورمالمون هنا تكون زد، ولكن سي با غراف، حنا غنمشيو سويفون هادشي اللي مكتوب. إذا هنايا مناش غادي نسبق أنا كما شفنا في التعلمات السابقة، قلنا بأن الأسبقية لي بارونتيز كي سون تا لانتيريور. إذا هاد لو موا هذا فاش كندخلو على هادشي غادي نشوفوه لاحقا على هاد لي ليتر غادي تغيروا الاشارات نتاعهم، غادي تعطينا موا إيكغيك بلس إكس. ثم هنايا غنحيد هنايا عندي هاد القوس مسبوق بالبلس، إذن إيكغيك موا إكس موا زد. هادشي واخا دابا غادي يجي غريب لأن التمرين نورمالمون فوق المستوى ديال هاد الدرس، لأن مازال غنشوفو هادشي لاحقا. دابا هاد المعقوفات غادي نحيدوهم، علاش؟ لأن ما عندنا حتى شي إشارة كتسبق، يعني إشارة موجبة بلس إكس. هاد الإشارة كتسبق قوس، إذن جميع الإشارات الداخلية تتغير. هنا عندي زائد محذوفة، إذن موان إيكغيك، هنا غتعطينا بلس إكس، هنا تعطينا بلس زد. دابا غادي نشوف شكون اللي غادي يتختزل. دونك عندي إكس إكس إكس، دونك 3 إكس، إذن أش إيتيكال 3 إكس، 3 ديال إكس. ثم عندي ناقص إيكغيك ناقص إيكغيك، ستادير ناقص 2 إيكغيك، وعندي زد. دونك دابا شنو درت انا؟ جي سامبليفي. واخا لا سامبليفيكاسيون ربما ماشي هادشي اللي كنبغاو، بسطنا. شنو هي بسطنا؟ كانت عندنا ليكسبرسيون طويله ونقصنا منها، هذه هي معنات بسطنا. دونك لا كيسيون 2 الحق لا كيسيون بي، هاد التمرين ما خصوش يكون في هاد لابارتي، ولكن سي با كراف. قالوا لنا غنحسبوا اش الا كان عندنا اكس كيساوي 2020. اذا شنو غادي ندير؟ غادي نجي نعوض اكس. انا عارف بان هنايا كاين عندنا لا ملتيبليكاسيون، لان ديجا شفناها، الا بغيناها كنردوها، بغينا نحيدوها كنحيدوها. اذا 3 فوا 2020 موان 2 إيكغيك بلس زد. اذا
3 fois 2020 غتعطينا 6060 موان 2 y بلس زد. وهنايا اش غادي توقفوا هنايا لان ما عندناش شحال كيساوي y وما عندناش شحال كيساوي زد. دونك غادي نحبسوا في هذا. دابا غننتقلوا ليكزيرسيس 23. هاد ليكزيرسيس 22 و 21 الصراحه ما خصهمش يكونوا في هاد لابارتي بالنسبه لتلاميذ السنه الاولى اعدادي، ولكن اللي بغى يتقدم في الرياضيات وفقط. Donc, la première question est que représente chacune des expressions ci-dessous pour la figure suivante. إذا السؤال شنو كيمثل كل اكسبرسيون من هاد لي زيكسبرسيون شنو كتمثل بالنسبة لهاد لي فيغور. دونك لاحظوا لا بروميير اكسبرسيون غادي نشوفوا الاكسبرسيون الأولى x بلس 5 غادي نمشيو نقلبوا عليها في لا فيغور. دونك x بلس 5 عندنا x بلس 5. إذا هنا نورمالمون كاين إكس وهنا كاين إكس وهنا إكس وهنا إكس وهنا 5. حنا حطينا جميع الأبعاد جميع. دونك إكس بلس 5 شنو كتمثل؟ دونك إكس بلس 5 بالنسبة لهاد ليكسبرسيون دونك أ دونك إكس بلس 5 تمثل لو دومي. دونك دومي إلا بغينا نكتبو دومي بيريمتر نصف المحيط نتاع من دو ريكتونغل. اش من ريكتونغل ا بي او اف ا بي او اف. دونك هذا اللي كتمثل هذيك اكس بلس 5. عندنا 4 فوا اكس. نشوفوا 4 فوا اكس بالنسبه لهاد لا فيغور شنو كتمثل. 4 فين هي 4 عندنا اكس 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 اكس. إذا 4 فوا إكس شنو كتمثل؟ لو بيريمتر كتمثل المحيط نتاع هاد المربع الأزرق. دونك بي 4 فوا إكس 4 فوا إكس يعني إكس 4 مرات. إذا كتمثل لو بيريمتر نتاع من دو كاري بي سي دي او بي سي دي او. 5 فوا إكس 5 فوا إكس. إذا ماذا تمثل 5 فوا إكس؟ 5 فوا إكس إذا سي لا سيرفاس. دونك لا سيرفاس لأن 5 فوا إكس يعني ضربنا العرض في الطول. دونك 5 فوا إكس تمثل لا سيرفاس ولا لير دو ريكتونغل. كيل ريكتونغل أ بي أو إف A B E F. هذا اكزرسيس مزيان. دونك بالنسبة للدي شنو كتمثل الدي؟ الدي عندنا 2 فوا إكس بلس 5 بلس إكس بلس إكس 5 بلس إكس بلس إكس فوا 2. إذا هنايا لاحظوا كتمثل لينا هاد إكس بلس إكس بلس 5 5 بلس إكس بلس إكس يعني هي وإلا ضربناها في جوج كتعطينا لو بيريمتر ديال لو ريكتونغل الكبير. دونك بالنسبة لدي 2 فوا 5 بلس إكس بلس إكس. دونك دابا إلا بغينا نحسبو لو بيريمتر نتاع هذا غادي نديرو إكس بلس 5 اللي هي الطول نتاعو وغادي نزيدو عليه إكس ونضربو في جوج. دونك وبالتالي سي لو بيريمتر le périmètre du rectangle ABCD. بالنسبة ل x fois x x fois x إذا سي لا سيرفاس ديال BCDE. دونك بالنسبة ل E x fois x لا سيرفاس ولا l'aire du carré A B C D E B C D E. بقات لينا لا ديرنيير دونك هادي. دونك بقات لينا لا ديرنيير 2 فوا 5 بلس 2 فوا إكس 2 فوا 5 2 فوا 5 بلس 2 فوا إكس. دونك هنا غنديرو لا ديستريبيتيفيتي 2 فوا 5 2 فوا 5 بلس 2 فوا إكس شنو هي؟ هي 2 فوا إكس بلس 5.
إكس بلس 5 فوا 2 شنو غتعطينا؟ غتعطينا لو بيريمتر ديال، دونك حنا بيناها دابا، لو بيريمتر دو ريكتانغل ABEF. ABEF. Donc voilà, donc d'abord la question 2. Citer deux raisons pour lesquelles on a. Donc هنايا خصنا نعطيو جوج لي ريزون باش تكون عندنا هادي. دونك هنايا x فوا x بلس 5 x فوا x بلس 5 x فوا x بلس 5 هادي هنايا بحال غادي يقولوا لينا خصنا نحسبوا لا سيرفاس نتاع هذا دو مانيير. هادي الا بغينا نطبقوها، دونك الا بغينا لا سيرفاس نتاع هذا الريكتونغل ا بي سي دي غادي نحسبوها دو مانيير. لا بروميير مانيير ولا لا بروميير ميثود غادي ناخدو الطول، دونك اس سي ايغال الطول هو اكس بلس 5 وغادي نضربوه في اكس. لا ميثود الثانيه غادي نضربو اكس فوا 5 وغادي نزيدو لها اكس فوا اكس اللي هي اكس او كاري. دونك دابا هاد دونك هادي هي لا ريزون، اكس فوا اكس بلس 5 كتساوي اكس فوا 5 ها هي فوا اكس كاري. علاش؟ لان كار سي لا سيرفاس سي ولا سي لير du rectangle ABCD. دونك هنايا سي لير دو ريكتانغل ABCD. هاد الشيء علاش هادي خصها تساوي هادي. La dernière question, calculez chacune des expressions de la question numéro 1 pour x égale à 10,5. دونك هنايا شنو هو السؤال؟ هو ان هاد لي زيكسبرسيون اللي ملونين بالازرق خصنا نعوضو فيهم x ب 10.5 ونحسبو. دونك ها هنا انا عوضت، دونك كان عندي اكس وعوضتو ب 10.5، النتيجه هنايا غتكون 15.5. دونك بيان سور سنتيمتر، اولا نخليوها بلا وحده حيت ما عرفناش واش، دونك خليوها بلا وحده مادام ما عطاوناش وحده. دونك 4 فوا اكس، دونك اكس كان عندنا اكس وعوضناه ب 10.5، دونك كتعطينا دونك 4 في 10 كتعطينا 40 و 42، دونك 42. 5 فوا اكس، دونك كان عندنا اكس وعوضناه ب 10.5 في هاد ليكسبرسيون الثالثه سي، دونك غادي تعطينا 10 5 في 10 50، اذا 52.5. ثم هنايا كان عندي اكس اكس وعوضتو ب 10.5 ونحسب هادشي. دونك 2 فوا عندنا 10.5 زائد 10.5 سي 21 26، ستادير وهاد القوس غادي نحيدوه، وجوج مضروبه في 26 سي 52. اكس فوا اكس هادي كتحتاج كالكيلاتريس، دونك 10 فوا دونك 10.5 multiplié par 10,5 est égal à 110,25. 110,25. هنايا عندنا 2,5 دونك كتعطينا 10 plus 21، donc c'est 31. Donc voilà l'exercice 22. On passe à l'exercice 23. Donc l'exercice 23. D'abord l'exercice 24. Recopier et compléter les égalités suivantes. Donc دابا حنا خصنا واحد لو نومبر هنا باش تحقق لينا ليغاليتي. هنايا عندنا 7 خصنا نضربوها هنا في 10، هادي خصها تساوي ليا 10. هاد لا ديفيرونس خصها تعطيني 10. علاش؟ لان العاد لو نومبر اللي غنضرب في 7 سي يعطيني 70. دونك الا بغيت انا هنا في هاد اونتر بارونتيز 10 شنو خصني 15 موان 5، دونك لو نومبر اللي غادي يجي هنا سي 5. هنايا كذلك عندي 5 فوا 13 كتعطيني 65، خصني نقص منها 15. اذا باش تعطيني هادي 15، هادي خصها تعطيني 15، شحال خصني نضرب 5؟ خصني نضربها في 3، دونك 5 فوا 3. دونك بالنسبه ليكسبرسيون سويفونت، دونك عندنا 3 دونك هنايا كذلك
عندي 17 فاش خصني نضربها اونتر بارونتيز خصني نضرب هنا في 10. اذا هنا خصني نخرج 10. شحال بقى ليا باش نكمل 10؟ بقات ليا 6.6 6.6 لان 6.6 بلس 3.4 est égal à 10. 10 fois 17 est égal à 170. هنا عندنا عاوتاني 230. اذا شحال خصني حسني هاد 23 هادي، هاد العدد مع هاد العدد خصو يعطينا 10. اذا شحال غتكون؟ غتكون 7.7 7.7. دونك 7.7 غتعطينا 10. 10 fois 23 est égal à 230. Donc, l'exercice, le dernier exercice, calculer le périmètre d'un cercle de rayon 5 cm, puis celui d'un cercle de rayon 4 cm. On prendra 3,4 pour valeur de pi. Donc, voilà, donc, d'abord, le périmètre de deux cercles. On a le premier cercle, cercle de rayon, donc rayon 5 cm. On a le deuxième cercle, donc cercle, le rayon 4 cm. Donc, je vais vous le périmètre. Le périmètre, je vais le périmètre. Qui c'est 2 fois R fois pi. Et donc, P est égal à 2 fois R fois pi. Donc, on va dire l'application numérique. On a 2, R est égal à 5, ou P est égal à 3,14. هنا عاوتاني بالمقابل 2 fois 4 حيت لو رايون est égal à 4 fois 3,14. وغادي نديرو واحد التطبيق عددي ونشوفو. دونك عندنا 2 fois 5 هادي سي تري سامبل. 2 fois 5 est égal à 10 وإلا ضربناها في 3,14 غتعطينا 31,4 سنتيمتر. دونك هذا هو لو بيريمتر ديال لو بروميير سيركل. بالنسبة لو دوزيام سيركل غادي نديرو عملية حسابية. عندنا 2 fois 4 est égal à 8. 8 multiplié par 3,14 est égal 25,12 سنتيمتر. هذا هو لو بيريمتر نتاع لو دوزيام سيركل. دونك شنو الاختلاف بين هاد لو دي سيركل؟ هو لو رايون. دونك دابا لا ديرنيير كيستيون اش كتقول؟ كيل اي لا ديفيرونس اونتر سي دو بيريمتر. دونك لا ديفيرونس هو ان هاد لو بيريمتر كبير على هاد لو بيريمتر. شنو هو السبب؟ لو سيركل، لو رايون. حيت واحد لو رايون فاش كيكون الشعاع ديالو كبير كيعطينا بطبيعة الحال محيط كبير. بيسك هنا لو بيريمتر كبير غيكون المحيط كبير. هنا عفوا لو رايون هنا كبير غيعطينا محيط كبير. هنا لو رايون صغير غيعطينا محيط صغير. هذا هو السبب اللي خلى لا ديفيرونس اونتر لي دو بيريمتر. فوالا سي لا فان ديال هاد لا سيونس. هاد لي زيكزيرسيس اللي بغا يخدمهم بطبيعة الحال، اللي بغا يطور المستوى ديالو في الرياضيات بيان سور، ولكن اللي بغا يعني المات ابليكي فقط، الرياضيات التطبيقي، يخدم فقط التمارين ديال الصفحة 16 والصفحة 17 كافية باش التلميذ يعني يضبط المفاهيم والقواعد نتاع هاد السنة الدراسية. فوالا سي لا فان د هاد لا سيونس. جو فو ريميرسي.